مثلا. طبعا اكيد صعبة. نوال، لما نحكي عن لجان تحكيم عم نحكي عن نجوم كتير كتار بالعدد، يعني اذا بدنا نسمي ما شاء الله بيطلعوا اللي بلجان تحكيم، سواء ما شاء من الله خلال شاشة MBC او باقي شاشات التلفزيونات. مين اللي علم بنوال؟ يعني بصراحة أكيد في ناس كل حدا عنده شخص مفضل، مش معناتها إنه غيره مش okay، ولكن لا، ما في حدا احكي هيك. ما فيك عن شخص بلجنة التحكيم هو بالنسبة لي أثر فيي. لا، علم عندك، يعني بتحسي إنه والله وجهة نظره حلوة، في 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 لا، هو ك character واضح عند الكل، مش بس عندي، هي أحلام. يعني أكتر شخص character، كيف بدي أقول لك، يعني مش ممكن ولا حدا يغض النظر عن character أحلام، وخاصة بلجنة التحكيم. بس الباقيين بجننوا، بحبهم كتير، وكل واحد عنده شخصية ومقنعة.